سلام حوات كمي كنيخم سلام كنيخم كتكون تسفاي جبر أنا سلام كني له እግዚአብሔር ይመስገን لو ما عنتي إذا أتمثل كيك كمي جرنا خمن سرحة أبجزانا بقليلو نتعنا هتصبط زخونات ندكنا تتأكم كم قرص تدلينا دما كم ديزرت تنتكمل لا نخل بزعبا دمتي بطعمي غريتها قدمي غريتها قبلكم بكسع الحزن سلازليو ثانك يو لينا نقرات زي أتوميوم زي سيرابيو سلستن قاحو حانت مانكا باودر جو حانت مانكا بانانا كمز دلخم وبزحي اتي كمز لملم زبالة انت خوينو قدمي انتن مقحافكم نحر كمزي عينة زبسلمان ربانانا لكم كوينو بطعمي خام مقحاف بطعمي خال خلالكم إذا أوت ميل مالتي أوت ميل كنت إحنا هنا بحساب نخيد بحساب كنا نطحنا. أوكي بانانا خمس جيرنا تفليغنا يلنا كم سقاب زخون هجي سلستن قاحون أو نحوسه مالتي. 1 2 3 اوكي وقاوحوها خمس جرنا خاحوس خوشنا بلوم سو مستبانانا سمارت قبرنا يبانانا استطحنا يبانانا جرنا نحوسها مالتي تي قاوحنا شعو سيراب كم زدو لخمو مالت سمعت عن شكور كم يكون تدلي ولا يبالي شكور اللون دي اوريدي تي بانانا قلنشهم كم يمت عن تدلي شكور كات وسخلو مالتي أنا سيراب كير له وهانون قبل تخليكم طري معار قد أنزل لكم سبات تبوين جوكا حانت مانكا ناشفي مانكا باودر كليته بزيات قبله بزانا شي مانكا سكليته of course ككم عقلكم ككمتي تقابروه متنايتي بانانا خوم متنايتي اوتكم فلالي بحريوي تنقابرو خالي تألينا خوم مالك بكناتنا متى تنقابرو خالينا اوكي اوت حجو نأتوه مالتي تحنا يبطنحنا اوت نأتوه ندارعنا نصف اللي حد عزيز ديالنا خينو كان ياخلنا ايه خاطي شوكولات شيب يبهر ولا شوكولات شيب كان يجينا نقابر له مالتي السخا خمد لهم ومدى ምክንያቱ ተንቆልዑት ክበልዕዎ በቃ ኤክሳይትድ የምትሆኑት ቸኮሌት ከለኽሪ ይኸለው مالتي شو كم دي أجيكو أنا انتاي أجير الله مسلكن كوكو كاكاو خمس جرنا بس ناخذه مسوف اكسايتد يوم تكونوا في بدعوه بسكوت شوكولات لازم يمثل بطببناها بيطعنا ونطقم نقبرو مالتي خمس جرنا نبسلالو نبزد لكم عين الديزاي قليل كون لكم تدليفان نافتنا كاب كيك دحان نبجزا انتهلكن كان دي اجيركن بكم دي اجيركم كلهم مالتي ودكم قالكم كان زي كن شعور شعور بالعلين ملكا خوخونا مثلا كان زي اجيرا نسمي سلد الشوكولات تبخها كان زي اجيرا اوكي خمسة اجيرنا اوف كورس اولنا كم ديزاين فلالي قنعنا ب230
أرسينيا and بيك مسكونة كأخر إكني بس بسلت كريكني كينا زي أتمثل بقى ناي حنتي هاي كلاس تارشو زخونة أتمثلك كوفي شوب زرخب كاي أتمثلك كنت عمكا معتها أي فلتواني يوم كمان كير أهي ونحل أسريحنا enjoy أب كلاي فيديو سجامنا الرخب بالطعم إذا مسكن سلتيريو and subscribe سلتقبروا لي thank you so much بسلام يا رهبنا delicious